الشيخ الألباني أو أورانايو ما بنانا خفك إن لغو قاليسيو حديث أو صحيحة إنو ديدي هنقطة حديث صحيح فرد أحد أما حديث متواتر خفك ديدو قال وإن يراد ما بنانا ده عدكاس. فلا يجوز تكفير من ينكر حديثا هو متواتر عند بعضهم وغير متواتر عند البعض الآخر. الباني ما تملق على سين دونا السجنة. شيخ هذا كله بن باز وحال ويدينا خفك ديدي أحاديث تأحاد كأردن حكم كسمحويه. ما حكم من أنكر أخبار الآحاد من السنة وإن كانت صحيحة بل ويرد ما في الصحيحين بحجة عدم موافقتها للعقل؟ يعتبر ضالا مضلا، يعتبر غلطان مخطئا، غلطان ولا يتابع ولا يؤخذ بقوله، بل غلطان وهو على خطر عظيم من هذا القول. حير مك بن باز يعني غلط وين أيوة قال لكن ما وصل أورانن وقال إلى الوضع هو نحرسته. بسم الله. أولا لبض الشيخ الباني ابن باز لبضوا بين أيو كشيء أو هذا الكودي أيو الليحية، لكن محي دهان علماء محي سكاء من سنين انتبهوا كل وذاقيا. أولا هذا الكألباني وصوت شرطي سؤال شلويدي وحي هاي قفك أحاديث متواتر كده معها متواتر وحديث حكم كي سمحوية هاي ما لقاليسينية ما يلقوا ما قاليسين كروا مسألة عامة، لكن مر لويدي قفك أحاديث تنكرا أحد كي متواتر كقفك إنكرا حكم كي سمحوية هاي إلى دقيسو. أظن ذكرت الجواب ولو بإيجاز أن منكر حديث الآحاد لا فرق عندي بينه وبين منكر حديث التواتر، كذلك لا نفرق بين من ينكر حديث الآحاد وحديث التواتر، لأن هذا التفريق علمي اصطلاحي دقيق، وإنما مناط الحكم بأن من أنكر حديثا هو يغلب على ظنه على الأقل أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قاله ثم مع ذلك هو ينكره، فهذا هو الكافر. شيخ أبوليهي أحاديث تأحاد كقفك إنكرا هي متواتر كقفك إنكرا ما رأيك لها لبضوا وقالوا الله باش مركك وعدات حنون بدنا حدنا أنو إيمانو ابن باز هذا الكيس ماشا وكسو شري يوحى وكآمن سيها شيخة عدة ديدة أحاديثة أتكم مع الدليل. أما الآيات فلا شك من أنكرها هو كافر، من أنكر القرآن أو بعض القرآن فهو كافر يجمع المسلمين لأنه معروف مقطوع بأنه كلام الله مقطوع من القرآن. أما الحديث في تفصيل الحديث الثابتة التي لا شبهة فيها ولا مطعن من أنكرها فهو كافر عند الجمع من العلم. وأما الحديث فيها خلاف حاجة نظر فهذا هو محل النظر لا يكفر صاحبه. والإطلاق بأن من أنكر الحديث أكبر قول فاسق لا يجوز الإطلاق، وفيه تفصيل من أنكر الحديث الصحيحة المعروفة عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا كافر، وهكذا من أنكر السنة وقال السنة ويحتج بها ويكفي القرآن هذا كافر نعوذ بالله. الله أعطى النبي القرآن ومثله معه، لكن بعض الأحاديث التي فيها إشكال فيها شبهة بعدم استقامة أسانيدها أو في بعض الأسانيد نظر أو شرحا أو كذا هذا هو محل النظر. شيخ وحوليهي أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم كسوغان أو صحيحة قفك الديدة وقال قفك أحاديث علذها له ضعيف قفك ديدانا لما أران كرو وقال، لكن أحاديث الصحيحة اللي يقان النبي كسوغان عدة ديدا وقال وحاك له راعين شيخة عدة تراهدو قرآن كان نقول لنا السنة وما بهنين وقال يعني علماء إن لصوت شرشر هذا الكود أو لإنحرافه لأن يرضو وحما أخرسته وحما دقيستمي اللي ويري ننكاوين. والله بالله تالله وأجيه إن أنا أجنه إنه إسجى بين عليه. المهم إن عبد القادر كشكي شيطانه لبض الشيخ بوحي كأمن سيه قفك أحاديث تديده ونكو عدينه ونكو شاكنه مرة بدنا
arka adoo been sheegayo laakiin hadda kadib kabahaaga kula xirana